أهلا بكم في قناة لمحات. أنا النهاردة عايز أتكلم معاكم عن الزعيم الراحل جمال عبد الناصر. جمال عبد الناصر المفترى عليه. جمال عبد الناصر الزعيم الذي أحيا أمة وأنشأ دولة. جمال عبد الناصر الذي كان يقول: أنا في مكانين، إما القبر أو المكتب. كان يكره عيشة الأثرياء، وكان يخاف أن يتأثر بالأثرياء حتى لا يؤثر على الفقراء ولا يشعر بالفقراء. جمال عبد الناصر كان يجوب بالعربية بالسيارة مع المشير عبد الحكيم عامر، وكان عندما يرى فقيرا في الشارع أو امرأة فقيرة كان يقول: الثورة لم تنجح بعد. جمال عبد الناصر الذي وجد في دفتره 54 جنيه فقط، لا قصور ولا أموال مهربة ولا شيء، فقط تراث عظيم في القلوب. جمال عبد الناصر الذي أحبه الفقراء والعمال والفلاحين، وكان أصدقائه المثقفين والكتاب الأحرار، وكره الأغنياء والإقطاعيين، وكان يقول: أنا مع من لا يملكون ضد من يملكون، وكان ضد الإقطاع والمستعمر وأعوان المستعمرين، وهؤلاء كانوا كثيرين، وهؤلاء كانوا يكرهون الزعيم جمال عبد الناصر. جمال عبد الناصر الذي كان عنده من الشجاعة أن يقول لأمريكا لا، لا لأمريكا. كان يقول لا لأمريكا، وكان يقول عن أمريكا: إذا رضيت عني أمريكا فأنا أسير في الطريق الخطأ، وأمريكا الآن ترضى عن الحكام العرب. جمال عبد الناصر كان يقول عن أمريكا: ما بدوناش مصانع ولا بيدونا حاجة، ما بدوناش غير القمح والفراخ والمعونة بتاعته فقط، ما بدوناش أي حاجة تانية غير كده. وكان يقول: احنا شعب حر، خلقنا ضيق، ربنا خلقنا كده، وما بنستحملش حد يقول لنا كلمة، واللي مش عاجبه سلوكنا يشرب من البحر، لو ما كفاهوش البحر المتوسط عنده البحر الأحمر يشرب منه. فتحية تقدير وعظام لهذا الزعيم. جمال عبد الناصر صار على دربه زعماء ورؤساء العالم، منهم فريدل كاسترو وجيفارا في كوبا، كينج لوثر في أمريكا الجنوبية، ونكروما في أفريقيا. طبعا كينج لوثر الذي انتصر للزنوج وقتل هناك، وكل زعماء أفريقيا زي ما قلت نكروما. وعندنا غاندي وتيتو، وأسس معهم دول عدم الانحياز، منظمة عدم الانحياز. جمال عبد الناصر الذي أنشأ إذاعة القرآن الكريم في عهده سنة 1969. جمال عبد الناصر أنشأ منظمة التعاون الإسلامية مع بعض الدول، ومنظمة الدول الإفريقية. وجمال عبد الناصر رفع رأس العرب عاليا، وكان يقول: بقوا يعملون لنا حساب في المحافل الدولية. جمال عبد الناصر لمن يجهل كان يقرأ كثيرا ويفكر كثيرا ليعرف الحقيقة. عبد الناصر أيقونة العدالة الاجتماعية وصديق الفقراء، فكان يقول: لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يكون الغنى إرثا والفقر إرثا والنفوذ إرثا والذل إرثا. نريد الكفاية والعدل، ولا بد من إذابة الفوارق بين الطبقات. دي كانت كلمات من نور في سجل تاريخ مجيد لرئيس نادت بحياته الملايين في جميع الأقطار العربية. جمال عبد الناصر أحد رواد حركات التحرير في الشرق الأوسط، ومؤسس حركة دول عدم الانحياز. طيب تعال نشوف جمال عبد الناصر تاريخ ميلاده وحياته. اتولد جمال عبد الناصر في 15 يناير 1918 بحي باكوش الشعب بالإسكندرية. أسرته تنتمي لقرية بني مر محافظة أسيوط. بدأ حياته العسكرية في سن 19 من عمره. فشلت محاولته الأولى للالتحاق بالكلية الحربية، لكن انضم لها في دفعة استثنائية وتخرج برتبة ملازم سان في يوليو 1938. تم انتخابه في عام 1950 رئيسا للهيئة التأسيسية للضباط الأحرار.
إلى أن تمت تنحية الملك عن الحكم. أصبح في يونيو 1956 رئيسا منتخبا لمصر في استفتاء شعبي. أصدر خلال حياته السياسية العديد من القرارات الهامة، أبرزها تأميم قناة السويس سنة 1956، إعلان الوحدة مع سوريا عام 1958 ميلادية، وطبعا ساند حركات التحرير العربية والإفريقية بعد حرب 1967. خرج على الجماهير طالبا التنحي، والجماهير رجعته تاني، بخلاف رؤساء تانيين تنحى والجماهير ما طلعتش عشان ترجعه تاني. أعقب ذلك خروج طبعا مظاهرات زي ما قلت طالبته بعدم التنحي واستكمال إعادة البناء للقوات المسلحة تمهيدا لاستعادة الأراضي المصرية. توفي طبعا في 28 سبتمبر 1970. جمال عبد الناصر بيجسد تاريخ مصر الحي من النضال والأصالة والكرم والشهامة والطيبة. عبد الناصر طيبة طبعا منذ وهو يعتبر أول مصري حكم مصر منذ أحمس. مصر طول عمرها كانت محتلة، سواء كانت الحكم الروماني أو الحكم البيزنطي، وبعد كده الطولوني والأيوبي والعثماني والمملوكي والعثماني والإنجليزي. بعد كده كان هو أول رئيس مصري ماشي بعد محمد نجيب اللي ما غابش في الحكم، مصري يحكم مصر. مفيش حد حكمها مصري إلى أن جاء عبد الناصر. عبد الناصر كان جعل التعليم بالمجان كالماء والهواء، وكان بيتم إنشاء مدرسة كل 3 أيام. دخل ماء الشرب، وأنا واحد من الناس شفت الحنفيات بتاعة المية عمومي في القرى كان ممكن يبقى فيها 5 أو 6 حنفيات عمومي للناس تشرب منها، يعني عموم بالمجان. كان ده أنا شفت ده فعلا، ده كان في شوارع القرية. عبد الناصر أنشأ طبعا السد العالي، وما أدراك ما هو السد العالي، اللي حمى مصر في الثمانينات من الجفاف والفيضان. وطبعا أمم قناة السويس اللي كانت تحدي للغرب الذي لا يريد لنا الخير. جمال عبد الناصر أنشأ أكثر من 1000 مصنع، زي مصانع الحديد والصلب بحلوان اللي خدها أحمد عز ورجال الأعمال أيام حسني مبارك. وأنشأ جمال عبد الناصر برضو مصنع الألمنيوم بنجع حمادي، والقائمة تطول. طيب، هل في علاقة بين الزعيم الراحل جمال عبد الناصر والإمام علي؟ لمن لا يعرف ويجهل الكثيرون أن الزعيم الراحل جمال عبد الناصر تأثر بالإمام علي. فالحق لا يعرف بالرجال، إنما يعرف الرجال بالحق، فاعرف الحق تعرف أهله. سيدنا الإمام علي انتصر في معاركه العسكرية ال3: الجمل والنهروان وصفين، وانهزم سياسيا في واقعة التحكيم وفي كل موقعة. رغم النصر العسكري كانت رقعة الانشقاق على مولانا الإمام تتسع، وهوة الخلاف تتعاظم حتى بين أتباعه المخلصين. فلتنكر التاريخ لسيدنا علي. الزعيم جمال عبد الناصر انتصر في كل معاركه سياسيا رغم ضعف السلاح في 56 وسوء التقدير العسكري في حرب اليمن، ورغم الخيانة والتآمر في الهزيمة الثقيلة في عام 67. خرج عبد الناصر بنصر سياسي هائل من مؤتمر الخرطوم، جعله يرفع رأسه وهو المهزوم ليعلن لا صلح لا اعتراف لا تفاوض. كلاهما كان مشروعه الحق، وكلاهما نال من الغدر والوقيعة والتآمر قسطا وافرا. سيدنا الإمام علي كان يخرج من كل موقع ليصرخ يا حق ما أبقيت لي حبيب. والزعيم جمال عبد الناصر كان مدرك جيدا أن الخلاص منه ليس شخصيا، بل لأنه ثابت على الحق. كان مشروع الإمام علي توحيد الأمة الإسلامية، واستئصال الفساد الذي استشرى في بني أمية، وإعادة الرشد لبيت المال بعدما اختلط المال بالخاص في أواخر عصر سيدنا عثمان. وكان مشروع الزعيم جمال عبد الناصر هو توحيد الأمة العربية وتحرير فلسطين ورفع الوصاية عن الأمة وإعادة هيكلة الثروة بما يخدم العدل الاجتماعي. على هذا النحو ليس عجيبا أن الإمام علي أهم شخصية تأثر بها الزعيم جمال عبد الناصر، الحد الذي نستطيع أن نقول أن الإمام علي كان يسكن وجدان عبد الناصر، وهو ما جعله يستلهم قرارات التأمين من سلوك سيدنا علي في بيت المال وفي المال العام عموما. وانظر ما فعله سيدنا الإمام في أموال بني أمية. وقبل أن تشرف الحديث عن الانكسار الذي مني به الزعيم في 67، فلتطوعت ونظرت الانكسار الذي ألم بمولانا الإمام في تجربته القصيرة للخلافة. فتش عن الحق في مسيرة الرجلين، أرجوك لا تنزع القداسة
لا تنزع القداسة عن شخص مولانا الإمام، ولا تخلع على عبد الناصر صفة غير أنه زعيم ثابت على الحق.